انا دلوقتي حضرتك ماشي لو عايز تروح اشتري ايه؟ انت مين الاول؟ انت مين؟ المشروع لافيستا راس الحكمه هو اوبريتد 2021 شغال، واتباع منه اولموست 40 50%. انت مين؟ انت مستثمر وانت شاب، ولا شاب متجوز ومعاك اسره، ولا حضرتك رجل ما بين ال 40 50 60 فيما فوق يعني ومعاك اسرتك، ولا انت شاب بتحب السوشيال لايف، ولا حضراتكم اسره محترمه لطيفه بتحب النايت لايف والسوشيال لايف، ولا حضراتكم مين؟ كوميونتي لافيستا كوميونتي فاميلي. كوميونتي لافيستا كوميونتي الاسره تروح هناك تريح دماغك وتقعد مع اسرتك في كوميونتي محترم قوي وراقي جدا، وتروح هناك عايز نايت لايف وكلابس ومش هتلاقيه في لافيستا. خلاص، فاول حاجه حضرتك بتحددها انت مين، انت دماغك ايه في الساحل او حابب تعمل ايه. لو احنا عايزين ده ليه مشاريعه وليه الفاسيلتيز اللي بتخدم على الحته دي. فادي اول حاجه. انا فاميلي، طبعا انا فاميلي وعايز اروح استجم وطبعا ده مش معنى كده ان مفيش فاسيلتيز على البحر. عنده الكافيهات بتاعته، عنده الريستورانتس بتاعته، وعنده كل حاجه. طيب فادي اول حاجه. انت انفستر 50-50 يعني، اديني اهو بقول لك بمنتهى الصراحه، مش عايز ابالغ واقول لحضرتك خش استثمر في لافيستا راس الحكمه. هو كده بيكسب ناسه، وقيمه العقار عنده بتزيد عشان كل اللي انا قلت لك عليه ده، واهمها التسليم وسرعه البناء والصيانه وغيره. فكده هو بيعرف كويس قوي يكسب الناس بتاعته، ويعرف كويس قوي يكسب مشروعه، ويعرف كويس قوي يخلي مشروعه عليه الديماند والسبلاي. بيعرف كويس قوي يعمل كده. فدخولك دلوقتي في مشروع 50% متباع ده انا بقول لك وجهه نظري الشخصيه، مش عايز ابالغ واقول لك طبعا اشتري في لافيستا، ولكن بقول لك 50-50 يعني اوتوماتيك. كل اللي اشترى قبل حضرتك اللي هم ال 50% هو اللي هياخد العائد بدري عنك طبعا، وهو اللي هيقدر يتحكم في الاوفر برايس عنك. طيب يبقى انا بنسبه 100% حد عايز اروح اسكن في لافيستا وصيف كاسره لطيفه، لو انفستر وحابب علاء الهادي، وكده سعر اليونت بتاعك هيزيد، بس الريسيل بتاعك هو اللي هيبقى بطيء شويه. برضو انا معاك ارشح واشجع لافيستا. طيب هو الراجل ده عنده ايه؟ عنده الجي بلس 1 والجي بلس 2 مرحله، اللاجونه نازله بالتو بيدرومز ب 12 مليون 500 اسف 13 مليون 500. البيمنت بلان 10% على 7 سنين. الله، استلام 2.5 سنين مبدئيا. هو 2.5 سنين وانا بقول لحضرتك ان هو هيسلم قبل كده. طب ليه 10% على 7 سنين؟ قوي. ليه مش على 10 سنين؟ مش محتاج. طب انا عايز ادفع لك كاش واخد خصم الكاش، مش عايزه. يا خصم الكاش 15% 20% مثلا يعني. هو طبعا خصم الكاش عنده مش كبير خالص زي اي ديفلوبر تاني او بعض من المطورين التانيين. الله، طب انت ليه كده؟ انا قوي، انا عارف باخد الكاش فلو من الكلاينت ازاي. يعني الكاش فلو يعني ال 10% مقدمات وسنين التقسيط على 7 سنين، فكل 3 شهور داخل لي كاش فلو معين من عدد العملاء دي. انا عارف الفلوس دي هي رايحه لبناء المشروع. الدليل يا جماعه ما تاخرش في ولا مشروع، احنا هنهزر؟ الله، طب انا ليه عامل؟ هو كل ما كان الديفلوبر قوي في حته البنى دي، كل الديفلوبرز اقوياء بنسب ومختلف الكاتيجوريز يعني. كل ما كان الديفلوبر قوي قوي في الحته دي، كل ما كان مستغني عن موضوع اعمل 10 سنين ليه واخد بيمنت بلان 0% و5% ليه. هل ده تقليلا من الناس اللي بتعمل 3% مقدم وغيره؟ لا، ده تشغيله. افهم بقى معايا من فضلك، تشغيل لافيستا وغرض لافيستا من المشروع زي ما اتكلمنا في الفيديوهات قبل كده. ومشاريع لافيستا غير مشاريع اكس وواي وزد. ده بيستهدف الفاميلي
وكده كده بيكسب الناس بتاعته، والسوشيال لايف بتاعته لطيفه جدا والكوميونتي. والتانيين سواء بيستهدفوا المستثمرين او بيستهدف الاند يوزرز حتى، او اللي عايز يسكن ويعيش. فليه تشغيل وليه بايمنت وليه تايبس وليه عدد ادوار بيتكلم فيها في المباني بتاعته. غير هو هدف الفيديوهات دي ايه؟ ان يوم ما افكر في شراء حاجه، خلي بالك انت عندك 100 مشروع، هتشتري فين؟ انت عندك 100 مشروع، هتشتري فين؟ ما انت لا، رتب افكارك كده. لا انا ما بحبش السوشيال لايف، بحب النايت لايف. خلاص سيبك من لافيستا. الله، وانا معنى كلامي ده ان انا سيبك من لافيستا، تعال نروح حاجات بقى فيها الحاجات بقى كلابس والمش عارف ايه والكلام ده. هنتكلم طبعا عن بعض من المشاريع بعد كده. طب لا، انا واحد عملي جدا، يهمني جدا جدا جدا، وعندي تخوف وعندي حاجه من السوق العقاري المصري ده، ومحدش بيسلم وبياخدوا الفلوس، ولازم اشوف العقار قدامي. بص بقى، لازم اشوف العقار قدامي عشان اشتري. انا مش هشتري لما اشوفه واقف. طيب تعالى كده اشتريه واقف يا سيدي باقساط 15 20 مليون، وادفع 10%، اقصى حاجه 7 سنين، وفي حد عامل مثلا 8 سنين، ده مثلا بدي مثال. لا غاليه. طب انت حضرتك عايز ايه؟ طب ما حضرتك عايز ايه؟ مش فاهم. عشان كده بتاخد اوف بلان عشان تدفع براحتك. عشان كده ممكن تمسك العصايه من النص، تاخد 2 ونص 3 سنين استلام وتدفع على 7 سنين، مفيش مشكله. ما هو ده اللي براحتك. انما حضرتك تتخيل ان انت العقار يكون واقف قدامك وعايز تدفع 5% وتقسط على 10 سنين وهو واقف قدامك. في حاجه اسمها، من فضلك بس خلي بالك، في حاجه اسمها نسبه الاستلام عند اي ديفلوبر من 40 فيما فوق. في ناس عامله 35 و30 والكلام ده. العرف من 40 فيما فوق لازم تكون محصل 40% من قيمه الوحده. وطبعا هو العرف العام 50% عشان تستلم الوحده، لازم تكون دافع نص ثمنها. فان انا مطور بنزل لك حاجه استلام قريب ب 10% او 15% او 20% ومبنيه قدامك هتستلمها كمان سنه، وحضرتك ترفض؟ لا. طب ان حضرتك تدعي او تتخيل ان العقار اللي لازم يكون واقف قدامك عشان تدفع، وعايز تدفع 5% وتقسط على اطول فتره ممكنه، ده مش موجود يا فندم، ده مش موجود. فبعمل ايه؟ انا بعمل ايه بقى؟ انا بشوف مين اللي مشهور. لو انا عندي تخوف قوي في الحته دي، لافيستا. طب يلا، انا مقتنع بكلامك وهو فعلا بيسلم قبل المده وبسرعه جدا وبتاع، انا عايزه على 10 سنين. مش منطقي يا فندم. محدش في الدنيا بياخد كل حاجه. فنفس المثال في العقارات، حضرتك عمرك ما هتاخد كل حاجه. احلامي انا شخصيا ان انا عايز اخد عقار استلام فوري، وعايز ادفعه على 10 15 سنه، وعايز ادفع مقدم قليل، وعايز مساحه كبيره، وعايز برايم لوكيشن، وعايز ديفلوبر تراست وكريديبل، وعايز. فيوم ما اشتريت حطيت ايه اللي اقدر استغنى عنه مقابل ايه مهم عندي. استغنيت عن الاستلام، الاهم عندي الكريديبيليتي والمعيشه جوه المشروع. فرحت. مش قادر تستغنى عن الاستلام، يبقى هتخسر ال5% مقدم والزيرو مقدم، وهتدفع نسبه مقدم عاليه وسنين تقسيط قليله. ايه اللي تقدر تتنازل عنه مقابل حاجه اهم عندك؟ هو ده الريل استيت، وهو ده اللي انا هعمله مع حضرتك ان شاء الله. هو ده الاناليسز اللي احنا هنعملها مع بعض. اقول لك خلي بالك هنا كذا، بس خلي بالك هنا كذا. فعمرك ما هتعرف حضرتك تاخد كل حاجه. فتقدر تاخد في لافيستا، تلخيصا للكلام، التو بادروم 13 مليون 500 ب 10% مقدم على 7 سنين. حضرتك ضامن بعد ربنا سبحانه وتعالى انك في خلال 2.5 سنين، مش 2.5 سنين، في خلال 2.5 سنين يروح علاء القديم كلمه بقول لك ايه، روح استلم الشاليه. ايه ده؟ سنتين؟ والله ممكن تحصل، بس طبعا انا بهزر. ممكن طبعا في 2 سنين تستلم الشاليه بتاعك. الكونتراكت بتاعك او التعاقد اللي انا بتكلم بيه دايما هو 2.5 سنين. اي استفسار تاني عن لافيستا، عن هذا الكيان المحترم الكبير،
اي اسئله تانية عن مشاريع وعايز تاخد خطوه ونشوف هنختار ايه ونروح فين، كلمني، تواصل معايا، انا في انتظارك. شكرا لحضراتكم.